اللهم اجعلنا على صلاتنا دائمين ولأركانها مقيمين وفي ذكرها خاشعين ولأوقاتها حافظين. اجعل الصلاة راحة لأبداننا وأمانا لأرواحنا وسكينة لأنفسنا ونجاة في قبورنا يا مجيب الدعاء يا مجيب الرجاء. تقبل منا زكاتنا بالصدق والوفاء واجعلها نورا وظلا لنا يوم اللقاء واجعلها برهانا لنا يوم القضاء ولا تجعل فيها خبثا أو منا أو أذى أو بلاء واجعلها حصنا لنا من الغم والغلاء يا منزل البركات. اجعل نساءنا صالحات تائبات قانتات عابدات وأغلق لشبابنا أبواب الهوى والشهوات واغضض أبصارهم عن الخبائث والمحرمات وزين نساءنا بآداب سورتي النور والحجرات برحمتك يا رفيع الدرجات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايب قلب؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة واحسن حال. قبل اي حاجة وقبل ما نبدأ الفيديو كده دعوة حلوة لماما سعيدة من قلبكم، ربنا يرحمها يا رب، اللهم امين، ويغفر لها ويجعلها من مقبولين عند ربنا اللهم امين يا رب العالمين. طبعا ادعوا لها بالله عليكم دايما، افتكروها في كده في كل حاجة، طبعا ادعوا لها دايما. وادعوا لنا كده ربنا يسعدكم دايما ويفرح قلبكم ويديمكم في حياتنا نعمة، اللهم امين يا رب العالمين. طبعا بقى كده بصوا مستغربين انت بتعملي ايه هنا يا امولة؟ طبعا انا موجودة في اي حتة هتلاقوني، بص هتيجي تبص هنا هتلاقوني، هنا هتلاقوني موجودة في اي حتة، فايه ما تستغربوش يعني من وجودي في اي مكان يعني. طبعا بقى كده حبايب قلبي الفيديو النهاردة برعايتي هتلاقوني كده موجودة النهاردة في الفيديو كله، مش حد موجود في الفيديو الا انا يعني ان شاء الله. طبعا اول حاجة بقى كده يا رب الفيديو يعجبكم. طبعا الفيديو ده معايا من زمان، فايه لسه يعني ايه، كنت ناسيه بصراحة، وكنت ميساء برضو كانت محتارة وتقول هصور ايه يا امل وانزل ايه، قلت لها يعني بدور بالصدفة كده في تليفون ماما، فلقيت الفيديو ده وكده، قلت طب كويس هسجله بقى كده ومنتجه وايه اظبطه معاكم كده، وان شاء الله كده يعجبكم. اول حاجه بقى طبعا غسلت المواعين يا جماعه. كان المطبخ بقى ايه، قلت لازم اروقه كده الاول واغسل المواعين، وبعد كده بقى ايه نشوف هنطبخ ايه. هنطبخ اكله كده سهله خالص وبسيطه خالص، وبصوا يعني سريعه خالص برضو، لو محتاره تطبخي ايه او كده يعني اطبخوا الطبق الاكله دي يعني عادي خالص يعني، أكلة يعني بصوا مش هتحتاروا فيها يعني. أول حاجة بقى كده عملت رز بشعرية. حمرت الشعرية كويس الأول، وكنت غاسلة الرز كويس ومصفية من المية بتاعته. وبعد كده بعد ما حمرت الشعرية بقى نزلت بالرز زي ما قلت لكم كده، وقلبتهم تقليبة بقى كده حلوة مع بعض كلهم.
معلش اعذروني، عندي كحة شوية، الكحة لسه بادئة تجيلي بصراحة، فربنا يسترها كده، لان بصراحة الكحة دي صعبة جدا يعني. فربنا يسترها يعني ويعدها على خير. زي ما انتوا شايفين بقى كده، عايرت بقى اللي كنت معايرة برضو المية بتاعة الرز، ومظبطاها، وحطيت الملح وقلبتهم تقليبة حلوة كده، وغطيت عليها وسبت الرز يغلى بقى كده ويتطبخ كده ايه، ونخلي بالنا منه. طبعا بكون معلية النار، اول ما الرز ينشف، المية تنشف، بغطي بقى كده واسيبه يتلدن. طبعا جبت كده ايه، بيض، وسلقت البيض كده، جبت حلة وسلقت البيض في الحلة. وبعد كده جبت بطاطسيتين برضو حلوين كده، وقشرتهم. طبعا بحب اقشر بالقشرة دي كده. كنت قايله لماما الله يرحمها، يا ماما بصي، عارفه، كانت عارفه ان انا ما بحبش اقشر الا بدي وكده. فكنت قايله لها يا ماما انا عاوزه من دي على طول، هاتيلي اي حاجه كده شكلها حلو. كنت لما الاقي اشكال بالشكل ده ومن النوع ده اجيب منها كذا حاجه، عندي كتير قوي من القشره بتاعه البطاطس دي. فايه ربنا يرحمها يا رب ويغفر لها، ما كانتش بتحوش عنا اي حاجه، ولما كنت اطلب منها حاجه كانت بتصدق اطلب منها حاجه والله. ربنا يرحمها يا رب، اللهم امين. طبعا كان الرز هنا ايه، الرز كان نشف. آه وبعدين نقلته على العين التانية علشان اقطع عليه، ونقلت البيض برضو ايه على العين اللي قصادها دي. وبعد كده طبعا حبايب قلبي كنت قشرت البطاطس وغسلتها. وبعدين بقى ايه، قلت اقطعها كده معاكم، اقطعها صوابع. طبعا بقى كده يا رب الفيديو النهارده يعجبكم، قولوا رايكم كده في الفيديو، ولو عجبكم بقى كده شجعوني كتير كتير قوي. ومعلش مقصرين معاكم شوية في قناة ماما، بس ان شاء الله دايما ننزل على طول، ونبقى معاكم على طول، وما تحرمش منكم ابدا يا رب كده. ويا رب يدومكم نعمة في حياتنا، ويدومكم في حياتنا كده، اللهم امين يا رب العالمين. طبعا بقى كده ايه، ابتديت ان انا اقشر بقى كده، خلاص قربت اخلص. معلش اعذروني مش قادرة اتكلم معاكم على طول، او ان انا كده، لان الكحة بتزيد كل شوية، كل ما اتكلم بتزيد، فمعلش اعذروني يعني. طبعا قطعت البطاطس صوابع كده، وبعدين كنت مولعة الزيت، حطيت بقى كده البطاطس بقى ايه عشان تتقلى. وطبعا كنت مولعة البيض، كان قرب يطلع. طبعا انا حبيت ان انا اعمل بطاطس اخر حاجة عشان تبقى سخنة يعني وكده. طبعا بقى كده حبايب قلبي، حمرت البطاطس بتاع النار بقى كده ايه تتحمر. وبعد كده طبعا احمد كان جايب خضار آه بره وكده، فقلت ايه انضفه برضو بالمرة علشان تبقى الاكلة كده ايه مفيش زيها والله. طبعا اكلات كده خفيفة وبسيطة، بس بتبقى جميلة يعني. بصوا يعني، هو بصوا يعني، كلنا ايه، لو كلنا لحمة يعني بطن ما بتقولش لا، كلنا رز مش كشري ما بتقولش لا، كلنا كذا، بس هي النفس اللي بتاكل. فيعني الحمد لله على كل حال، وربنا يدوم علينا نعمة يا رب، اللهم امين، ويحفظنا يا رب كده وخلاص يعني بصوا. ويحفظ كل حد ويشيل عننا يا رب الغلاء ده ويحفظ مصر يا رب، اللهم امين يا رب العالمين. طبعا بفكركم تاني بقى كل اللي لسه بيسمعني في الفيديو معايا دلوقتي وبيسمعني، يدعي لماما سعيدة كده بالرحمة، ربنا يرحمها يا رب، اللهم امين. بفكركم دايما تدعوا لها، فما تنسوش دعواتكم ليها ابدا. ربنا يخليكم لينا يا رب، ويدومكم في حياتنا نعمة يا رب، اللهم امين. هنا بقى كده حبايب قلبي خلاص قربنا نخلص تنظيف الخضار. بصراحة أنا بقى يعني بحب أنضف الخضار، بس مش كل أنواع الخضار بقى. يعني مثلا الخس بعرف أنضفه، بحب أنضفه يعني عشان مش بيضايقني. لكن الجرجير والفجر قصدي والفجل والكلام ده كتير، وبإيه تحس انه بيضايق الواحد كده وهو بينضف. فيلا مش مشكلة، حصل خير يعني، عادي ما فيش اي مشاكل. نضفت كده زي ما انتم شايفين، وقطعت بقى ايه الحتة بتاعته اللي فوق دي علشان يبقى شكله حلو كده.
وطبعا يا رب الفيديو يعجبكم، يا رب ايامنا كلها مع بعض تعجبكم، وان شاء الله كده دايما هنبقى مع بعض. وطبعا يا رب دايما مكملين طول العمر مع بعض كده. معلش بقى لو صوت الاطفال باين في الفيديو، بس هو مش عارفه اقول لهم اسكتوا بصراحه. فايه ربنا يهديهم يا رب كده. وطبعا هنا بقى كده حبايب قلبي، طبعا كانت البطاطس احمرت اهي، اتحمرت وطلعتها كده في الطبق، وكان البيض بتاعنا برضو طلع وقرب خلاص يعني. هطفي عليه بعد ما اغرف البطاطس في الطبق. وطبعا ده كان الفيديو بتاعنا، يا رب يعجبكم كده يا رب، اللهم امين كده. فيديوهاتنا تعجبكم دايما، ويا رب كده دايما نكون مع بعض، ودعوة حلوة من قلبكم كده دايما افتكرونا في دعاكم، وما تحرمش منكم ابدا يا رب، اللهم امين. خلاص بقى كده حبايب قلبي، كنت بقى شلت البيض، طفيت عليه وشلته كده، وكنت بقى رشيت على البطاطس كده رشة دقة حلوة. طبعا هتقولي الدقة دي ممكن ناس ما تعرفهاش، الدقة دي عبارة عن ملح وبهارات، فبنحطهم على بعض كده وبنسميهم دقة يعني. فهنا بقى كده حبايب قلبي خلاص حطيتها بقى كده على جنب. وبعدين بقى البيض كنت غيرت له المية بتاعته علشان كانت سخنة قوي، غيرت المية بتاعته، حطيت له مية تانية. وبعدين ابتديت ان انا اقشره بقى كده على السريع. طبعا قشرته بقى كده على السريع. قولوا بقى كده رأيكم في الفيديو النهاردة، يا رب يعجبكم. وطبعا ما تنسوش بقى كده تشجيعاتكم لينا، ودعوة حلوة كده لينا ان ربنا يخلينا لبعض يا رب، انا واخواتي، ويديمنا لبعض طول العمر، اللهم امين يا رب العالمين. وما نتحرمش من بعض ابدا يا رب، اللهم امين. وما يفرقش بينا اي حد خالص خالص يا رب. طبعا هنا بقى كده بصراحة كانت الدقة خلصت. وانا ما كنتش عارفه اعمل ايه بصراحه. جبت بقى كده شويه بهارات على شويه ملح، وقمت حطاهم على بعض كده على السريع. طبعا ماما فاديه كانت بتعملها مخصوص، قلت لا طبعا الجيش بيقولك اتصرف، فانا اتصرفت بقى ورشيت كده رشه دقة على البيض بتاعي كده برضو. وبعدين جيت بقى كده على السلطه، وعملت السلطه بتاعتي كده زي ما انتم شايفين. خلاص بقى كده قربنا نخلص بصراحة. ادعولي كده وقولولي يا شطورة يا أمولة، وقولولي حاجات كتير قوي كده حلوة بتشجعني. طبعا تشجيعاتكم ليا دي كلها بالدنيا وما فيها والله، ربنا يساعدكم. وتشجيعاتكم لينا كده أنا وأخواتي بتخلينا كده نقف على رجلينا ونكمل وما نستسلمش أبدا، فما تحرمش منكم أبدا يا رب. طبعا بقى بقول لكم والله يعني انتوا وجودكم في حياتنا ده حاجة حلوة قوي قوي يعني. ربنا ما يفرق بينا ابدا، وربنا يديمكم في حياتنا نعمة، وتفضلوا كده في ظهرنا دايما، وتفضلوا سند لينا، وما يتحرمش منكم ابدا يا رب. طبعا ادعولي كده ان ربنا يكمل لي على خير، اللهم امين يا رب العالمين. ويشفيني يا رب ويشفي كل مريض. وطبعا يرزق كل مشتاق يا رب الذرية الصالحة، يرزق هايد اختي يا رب كده. وتشوف خلفها بعينها كده يا رب، كله يدعيلها كده ان ربنا يرزقها، اللهم امين يا رب العالمين. طبعا بقى كده حبايب قلبي عملت السلطة، عملت كده خيار، وخلاص كده قربت اخلص الطماطم برضو. طبعا انا بحب اعمل السلطه بصراحه يعني، بحب اقطعها كده واعملها سلطه واعمل السلطه. لكن بقى حاجات كده بصراحه الواحد ما بيجيلوش خلق يعملها، بس في حاجات برضو الواحد كده بيحب ان هو يعملها برضو. خلاص بس كده حبايب قلبي، قطعنا بقى كده السلطة وظبطنا الدنيا يعني. وبعد كده طبعا هنعمل عمولة. طبعا حطينا بقى كده رشينا رشة دقة كده على السلطة بتاعتنا، وغرفناها في الأطباق. وبس كده طبعا حبايب قلبي الأكل بتاعنا هنا كان جاهز، يا رب يعجبكم، قولي رأيكم، مع ألف سلامة. باي.